هذه هي السفه اللي غادي تعتمدوها البنات. السفه كنديروها عاديه، حذاري انكم توصلوا الشعرية اللي تيكبوا عليها الماء بارد تقول لك باش تجي سهلة وباش طيب دغيا. لا، احسن حاجة هي ديري الشعرية عادية طيبيها 4 الفورات وها هي طابت. هنايا la sauce ديالنا اللي انا بغيت نديرها حمراء. طيبت الدجاج الطريقة تاع دغميره الدجاج البسطيله، ولكن هنايا زدت انايا العطريه ديال البسطيله الحوت و les champignons noirs، راه تيعطيو واحد النسمه يا البنات ما نعاودش لكم. صافي فرتانا، ولكن la sauce حيد منها واحد شوية ديال المرقه في واحد الزلافه عاد خليتها تدغمر. وهذا السر من الاسرار باش طيب لك الشعرية دغيا، غطي الكسكاس بشي منديل، ماشي بشي حاجة ميكا ولا غطا، لا منديل. درت ليها 4 الطفورات البنات، وكي كتعرفوا كنرشو كنديروا شوية الزيت الملحة، المهم راه كلشي كيعرف يصاوب السفه، غير هي بعدوا ليا من الماء، ما تفزقوهاش بالماء وما تكبوش عليها الماء. هنا دريسيتها درتها عامرة، جات غزاله وكتجي بنينه وكتحافظ على البنه.